جيم اوفر عرب، ذاك المجد راح، حداد الأمة ماتت، نكسوا الإعلام. جيم اوفر عرب، ذاك المجد راح، حداد الأمة ماتت، نكسوا الإعلام. وبعد لحد يقول إسلامنا بخير، عليل وذاك هو الطرق العظام، اللي يحب يشوف دين البور ما يروح ويسأل عن أهلها وعن الإسلام، وخلي عن جدمل سوريا هناك بحلب تحت الركام إسلامنا ينام. ترى الإسلام مو سجدة بتراويح، إش قدم لهلق اللي صلى والصام، هواية اللي تصلي وقايمة الليل، ملوك الشيوخ عدنا وكوم حكام، بس انطيني واحد قام بالليل ويطرة الفجر دز جيش للشام. غسلت ايدي بعد من الدشاديش لأن طلعت مراجل بس بالإعلام، شنو حصلت عاني من التصاريح، السوالف ما تفك مني الظلام. بلاد العرب ضاعت والعرب صار أمرها بين عجمي وبين حاقام، على ياه الشوارب ما ترف ليش، يرف الشارب من الحرة تنظام. وان بكل بلد عايف لنسوان الميت من على تصياح حنقام، وان بكل بلد عايف لنسوان الميت من على تصياح حنقام. شسواني بعقل تبني لي ابراج وفوق اطفالي ما يتخر الخيام، صيانيكم عليها تنام بعران وجهال الجوع تبكي الدوخ وتنام. محمد وين عنكم؟ قال يجي يشوف القبل اصنام وقعوا صاروا اصنام، وين اخلاقكم عن ذيك الاخلاق؟ عمر ما ينام كانوا جاي ايتام، علي ما عاف خيبر بيد اليهود حتى يوافقوا لي ضخنة فضخام. ليغثني من العرب ماضيهم الراح، كبار القوم كانوا هسه خدام، تناسوا ما دروا لو منصب يدوم، ما كان استلم لو للقبل دام، بس الله وحكمته وعيننا تشوف وبين الناس ربي يداول ايام. تركتونا نعم بس الله موجود، تذل اقوام بمره وترفع اقوام، بعد ما اريد منكم فزعه وياي، انكسر ظهري بعد شي فيد الحزام، اثاريها الشوارب هاي لا شيء، وقبل متعلقه كلها بشارب صدام، وقبل متعلقه كلها بشارب صدام.